الحدث اليوم رسالة لا إثارة. الدهب عند أقل سعر تقريبا من شهر، الدهب انخفض، يمكن انخفض حوالي 99 دولار. النهارده في برنامج الفوركس معانا بشير بقى نبدأ نتكلم عن الدهب ونشوف بقى بعد خبر الفيدرالي الناس توقعت إن الدهب يبدأ يوصل لمستويات 2000، ولكن المفاجأة إن الدهب انخفض. الدهب انخفض كام؟ حوالي 99 دولار. نيجي نتكلم عن الدهب، هنتكلم عن الأونصة الدهب. أثناء خبر الفيدرالي لو جينا شفنا الدهب كان عند الخبر ده كان يوم الأربع الساعة 9 بتوقيت القاهرة. كل العالم قال لك الفيدرالي طبعا أكيد هيعلي سعر الفايدة، فالطبيعي جدا الدهب هيرتفع والدولار هيرتفع. إيه اللي حصل بقى؟ هو فعلا أثناء الخبر يمكن الدهب كان عند مستويات 1926 دولار. بعد الخبر بساعة الدهب وصل لكام؟ وصل لمستويات 1954 وبدأ يستمر لحد ما وصل لمستويات 1959. ده الرقم ده الدهب ما جوش من فتره اكتر من 9 شهور. من هنا بقى الناس توقعت اثناء خبر الفيدرالي يوم الاربعاء ان الدهب هيبدا يرتفع، ولكن جت المفاجاه بقى. اللي حصل الانهيار اللي انتم شايفينه دوت. الدهب نزل تقريبا هنقوله حوالي 1000 نقطه، يعني تقريبا بالظبط الدهب نزل حوالي 99 دولار. طبعا ده رقم كبير جدا، نزل من 1959 دولار الى 1861 دولار. معناها ايه؟ انخفاض شديد دوت. طبعا كان في عندنا الوظائف غير الزراعيه في امريكا يوم الجمعه، وكان في خبر. ايه اللي نستنتج من القصه دي؟ احنا قلنا قبل كده بالنسبه للاخبار وبالذات خبر الفيدرالي، الناس كتير بتتكلم تقول لك يبقى سعر الفايده هيزيد اذا الذهب مش ذهب. خلي بالكم ان اي خبر في البورصه العالميه ما هو الا حركه عشوائيه في السوق. تاني، اي خبر في البورصه اللي هو حركه عشوائيه زي خبر الفيدرالي. يمكن كتير جدا طلع الفيدرالي ممكن يرتفع ساعة أو ساعتين ويبدأ ينخفض تاني. يمكن اللي حصل يوم الأربع الناس بقى اتفاجئت، قال لك خلاص ده الدهب بقى يبدأ يرتفع، وفعلا ارتفع. ولكن جه تاني يوم، جه الأربع وجه معانا الخميس طبعا والجمعة، انهيار الدهب بشكل قوي جدا. إيه اللي حصل؟ إن كان في نقطة قوية جدا من عندها قلب السعر. يمكن النقطة اللي كانت قدامنا كام؟ 1960 دولار. كان في نقطة 1960. لما جينا قلنا الدهب هيبدأ يرتفع كانت النقطة القوية كام؟ 1980. طول ما هو مش فوق النقطة دي هيبدأ ينخفض تاني. ده اللي حصل اهو. الدهب وصل ل 1960 وهنا بدأ ينهار، وصل لمستويات كام؟ يمكن الدهب حاليا عند 1866 دولار. طب توقعاتنا ايه للدهب الأسبوع الجاي؟ هل الدهب يبدأ يستمر في انخفاض ولا يبدأ يتحسن تاني؟ الرقم ده كام قدامنا؟ 1866 دولار. تقريبا الدهب اتحرك كام الأسبوع اللي فات؟ 99 دولار طبعا. طيب توقعاتنا ايه؟ طول ما الذهب تحت الرقم ده مهم جدا، طول ما الذهب تحت 1880 دولار الذهب هيبدأ يستمر في انخفاض تاني. طول ما الذهب تحت 1880 دولار الذهب هيستمر في انخفاض. امتى بقى الذهب هينخفض اكتر؟ لو كسر النقطة دي 1850 دولار. لو شفنا الذهب تحت 1850 دولار هنتوقع انخفاض الذهب ممكن يوصل مستويات 1840 و 1830 دولار. امتى نشوف الدهب هيرتفع تاني؟ لازم الدهب هيرتفع تاني، لازم يكسر المستويات دي 1880 ونشهد مستويات 1900. ولكن الناس كانت بتتكلم هل الدهب يوصل 2000؟ احنا قلنا ايه؟ الدهب ليه محطات معينه. نيجي بقى لسعر الدهب في مصر. يعني ايه سعر الدهب في مصر؟ الدهب دلوقتي انخفض في مصر، الدهب انخفض يمكن النهارده تقريبا 1965 جنيه. الفرق بين البورصه العالميه كام؟ مش كتير. طب ازاي نحسبها؟ هنحسبها ازاي بقى؟ كل مره بنقولها. السعر دلوقتي كام؟ 1866 دولار على 31 و10. ايه 31 و10؟ دي الأونصة الذهب اللي السعر العالمي للذهب. هيديك تقريبا سعر الجرام في مصر عيار 24 حوالي 60 دولار. تاني سعر الجرام الذهب عيار 24 كام؟
$60. اضرب الرقم ده في سعر البنك حوالي 30 و17 هديك تقريبا سعر الجرام في مصر 24 حوالي 1800 وكسر. في فرق بين البورصه المصريه حوالي بينه وبين السعر في مصر حوالي 152 جنيه. ده معناه ايه؟ في تحسن في اداء الذهب. كان الاول كان في فرق كبير، لا دلوقتي في تحسن باداء الذهب. طبعا حللنا الذهب، طبعا النقطه بين زي ما احنا شفنا 1880 و $1850 ما ينفعش ابيع واشتري الذهب زي النقطه اللي احنا فيها دلوقتي 1866. هل ينفع اخد قرار شراء؟ لا. اقوى نقطتين عندنا 1850 و $1880. ده بالنسبه لتحليل الذهب. طبعا نطلع فاصل، وبعد الفاصل بقى هنبدا نتكلم عن البورصه المصريه واثر خبر الفيدرالي على البورصه المصريه. هل البورصه المصريه اتاثرت بالخبر الفيدرالي ولا لا؟